ايوه ما بيصير هذا الحكي. اشرت المل قبلها. مين؟ اشرت الانسة قبلها. يا حبيبي انا اشرت له قبلك، شو بك؟ مين اشرت؟ اشرت التاكسي. اشرتي شو بطاطا؟ يعني ما بيصير هذا الحكي. اشرت لي الانسة قبلها، كيف تهجم هيك تركب تطلع؟ ما هجمت، انا مستعجل. بعدين خدي غير تاكسي، روحي. وين خدي غير تاكسي يعني؟ شغله هيك؟ مين قليل الادب هيك؟ انت قليل الادب انت. مين عم تحكي معها؟ عيب بنت هي. ايه انا عم بحكي معك الك. الي؟ ايه انت. لا تحكي هيك، تقول قليل ادب. لا قليل ادب، قليل ادب. يعني معقول تترك الانسة بالشارع تركض تطلع؟ ما بيصير هذا الحكي. كيف ما بيصير هذا الحكي؟ شو هي اللي اشرت، مو انت اللي اشرت. لو انت اللي اشرت اول طلعك الك، بس مو انت اللي اشرت اول. شو هالحكي؟ انزل انزل بسرعة، انزل ولا اذا سمحت على الطابيات. اذا سمحت تنزل، اذا سمحت بتنزل. انا ما حانزل. لا بدك تنزل. عفوا عفوا، بنزل لحالي، لا تمد ايدك، بنزل لحالي. بنزل لحالي. تفضل. انا بنزل لحالي باحترام. شرف باحترام انزل. ما حكيت معك شيء انا. بس لو تكون انت شوي محترم ما كنت طلعت قبل الانسة. انت وين كنتي واقفة اصلا؟ واقفة قبلك، ركضت انا شفتك، ركضت من وراها وطلعت. انا اشرت لك يا اخي، مو انا اشرت لك. انت اشرتي لي قبله. زين الله هيك يخليك، زين. انت بس ما عرفان مع مين عم تحكي على فكرة. مين اللي حتكون يعني؟ انا موظف ليلي بالحديقه العامة. على عيني وراسي. زين موظف، زين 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 الله يخليك زين. وصلنا الله يخليك، اطلع. ما رح وصلك زين يا عمي، عم بحكي معك بالذوق، الله يرضى عليك. زين بس روحي دبري حالك بتاكسي ثاني. لا حبيبي، لا لا حبيبي، ماني طالعه. ما في اخذت محلها. هي الانسة اشرت لي قبلك. انت اشرتي له؟ ايه انا هي اشرت لي. انت وين طالعه ليش؟ شو دخلك وين طالعه؟ انت شو لك علاقة؟ بلكي طالعين على طريق واحد، بطلعها بوصلها براسي بعيوني. والله فضلت علي والله. يعني إلا بتطلعها، أنا ما بتطلعني؟ ايه انا بطلعها إلك. إلك ما بطلعك ابدا ابدا. ومش يا عمي رجاء بالتي هي احسن.